بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. تلاميذ الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لازلنا مع مجموعة من الدروس ديال المراجعة للسنة الموسم الدراسي الجديد 2021-2022. بطبيعة الحال هذا الفيديو مخصص للتلاميذ والتلميذات ديال السنة الثالثة إعدادي. اليوم غنطرقوا لي زيدونتيتي ماركابل. بطبيعة الحال لي زيدونتيتي ماركابل هما واحد مجموعة الخاصيات اللي تعرفتوا عليهم في السنة الأولى إعدادي، السنة الثانية إعدادي، وغيبقاو خدامين بهم السنة الثالثة إعدادي، وكذلك غيبقاو تابعينكم بطبيعة الحال في الليسي. بالنسبة لي زيدونتيتي ماركابل كلنا كنعرفوهم، كاينين ثلاثة ديال لي زيدونتيتي ماركابل. غنكتبوهم هنا لأن غنحاولوا نرجعوا لهم كل مرة. عندنا أ زائد ب لكل أس 2، وعندنا أ ناقص ب لكل أس 2، وعندنا أ زائد ب عامل أ ناقص ب. بطبيعة الحال أ زائد ب لكل أس 2 هي أ أو كاري بلس 2 أ ب بلس ب أو كاري. أ موان ب أو كاري هي أ أو كاري موان 2 أ ب بلس ب أو كاري، و أ بلس ب فاكتور دو أ موان ب هي أ أو كاري موان ب أو كاري. بطبيعة الحال هادو ثلاثة ديال لي زيدونتيتي ماركابل اللي كاينين، مزيان أننا نوقفو عليهم مزيان. ألوغ غادي نمشي مباشرة لبعض الأمثلة اللي كيكون فيها بعض الأخطاء اللي كترتكب، وغادي نخدمو على الديفلوبمون وعلى الفاكتوريزاسيون. بطبيعة الحال لي زيدونتيتي ماركابل عموما كتشوفوهم مع الدرس ديال الديفلوبمون، الفاكتوريزاسيون ديال الكالكول ليترال. بالتالي غالبا ما كتشوفوهم اللي كيكون عندنا هذه القضيه ديال الكالكول. اذا عموما كنحتاجوا لي زيدونتيتي ماركابل جوج د الحوايج، اما في الديفلوبمون ولا الفاكتوريزاسيون. نبداو بالديفلوبمون. جاو مثلا عطاوني واحد اكسبريسيون ا ديفلوبي، مثلا x بلس 5 لو تو او كاري. انا غنحاول ما امكن نسرع واحد شويه. بطبيعه الحال هذه سو فورم دو ا بلس ب لو تو او كاري. a plus b au carré هي a au carré 2ab plus b au carré، ce qui fait il y a x au carré plus 2 fois x fois 5 plus 5 au carré. Donc il y a x au carré 2 fois x fois 5 il y a 10x plus 25. هذا l'exemple الأول. l'exemple الثاني غادي نحاول ما امكن نخدموا ب a moins b le tout au carré، ولكن غادي ندخل واحد الحاجه اللي غالبا كيكون فيها بعض الاخطاء. par exemple 3x moins 2 le tout au carré. Normalement هاد a moins b le tout au carré عند 3x moins 2 le tout au carré عموما راه a هو 3x كامل. من الاخطاء اللي كدار كيجي شي واحد وكيكتب ليا 3x au carré moins 2 fois 3x fois 2 plus 2 au carré. مزيان. الخطا هنا فين كاين في 3x au carré. لو كاري هنا ديال من؟ ديال x، ولكن حنا ا شنا هي 3x كامله. وشنو عندي انا؟ عندي ا او كاري، سكي في ا كله خص يكون او كاري. الوغ ضروري خص ندير لي بارونتيز. هذا خطا كيدار بزاف. 3x لو تو او كاري اللي هي 9x او كاري. دابا ممكن نحيد لي بارونتيز لان لو كاري هنا غيدخل على 3 ولا x. 3 او كاري اللي هي 9x او كاري موان 2 فوا 3 فوا 2 فوا x، الضرب تبادلي. 2 fois 3 ça fait 6 fois 2 il y a 12، donc 12x plus 4. حاجه اخرى اللي ممكن يكون فيها خطا، ندير المثال الثالث. نحاول ما امكن نخدم a plus b فاكتور دو a moins b اللي هي par exemple x moins 2 sur 5 فاكتور دو x plus 2 sur 5. normalement هذه a moins b فاكتور دو a plus b هي a au carré, donc x au carré, moins 2 sur 5 au carré. Même chose. D'abord, هاد لو كاري إلا كتبت العبارة ديالنا بحال هكا، هاد لو كاري ديال 2، في حين نورمالمون راه ب هو هذا كامل، سكي في خصني ندير 2 sur 5 لو تو au carré اللي هي x au carré moins 4 sur 25. Et comme ça, on a développé l'expression C. أعتقد الامثله هنايا واضحه. غادي ندوزو لحاجه اخرى، لان هنا كنا كنتكلموا على ديفلوبمون. حنا دابا غنتكلموا على فاكتوريزاسيون en utilisant les identités remarquables. مزيان.
الوغ في الفاكتوريزاسيون باش نقول لكم واحد المعلومه مزيان تردوا لها البال. حنا عموما ملي كناخذوا لي زيدونتيتي رماركابل غالبا ما كنضبطوا هذا لو سونس ديال ديفلوبمون، وكيكون عندنا غالبا المشكل انا نمشيو في هذا لو سونس، في حين انا ملي كنقول لك ان ا بلس بي لو تو او كاري ايكال ا او كاري بلس 2 ا بي بلس بي او كاري، راه معناه ان ا او كاري بلس 2 ا بي بلس بي او كاري ايكال ا بلس بي لو تو او كاري، يعني ممكن نمشي في هذا لو سونس. فبالتالي ملي كيجي يقول لي فاكتوريزي ليكسبريسيون نسميو حنا مثلا دي وقالوا لي اكس او كاري بلس 10 اكس بلس 25، قالوا لي فاكتوريزي. نورمالمون في الفاكتوريزاسيون كاين بزاف ديال plusieurs méthodes pour factoriser une expression algébrique. إما كنديرو الفاكتوريزاسيون بلو فاكتور كومان، ملي كيكون عندنا عامل مشترك ما لقيناش كندوزو للمرحلة الثانية، هو أننا كنشوفو الفاكتوريزاسيون نيتيليزون لي زيدونتيتي رماركابل. وإلا ما لقيناش عندنا طرق أخرى. نتوما لحد الساعة دابا أنا كنتكلم مع التلاميذ اللي غيطلعوا السنة الثالثة لهاد السنة إن شاء الله تعالى غيكونوا في السنة الثالثة إعدادي، حد الساعة عندكم الفاكتوريزاسيون إما بالفاكتور كومان إما بلي زيدونتيتي رماركابل. كاين شي طرق مرة غادي نوقفوا عليهم، ممكن أننا كنحاول ما أمكن نديشيفريو العدد باش ممكن أن نلقاو ان فاكتور كومان. مزيان، هنايا غادي نلقى ان هذه ما كاينش ان فاكتور كومان. علاش؟ نورمالمون عندنا هنا 3 تيرم، هذا لو بروميي تيرم، هذا لو دوزيام تيرم، هذا لو تروازيام تيرم. واش كاين ان فاكتور كومان؟ بصح عندي اكس هنا وهنا ولكن ما كاينش هنا. عندي 5 هنا حيت هذه 5 فوا 5 وهذه 5 فوا 2، الوغ كاينه 5 هنا وكاينه هنا مي ما كايناش هنا، سكي في ما عنديش ان فاكتور كومان. لو فاكتور كومان خصو يكون في لي تيرم بثلاثه. الحل دابا هو انني نفكر واش هذه ما كتشبهش ليدونتيتي رماركابل. كتشبه. لاحظوا معايا اكس او كاري هي ا او كاري بلس 10 اكس هي 2 فوا اكس، شنو بقى باش نكمل 10 فوا 5 بلس 25 كنعرفها هو لو كاري ديال 5، دونك 5 او كاري، سكي في هذه راه هي اكس بلس 5 لو تو او كاري. علاش؟ لان هنا راه عندي ا او كاري، عندي 2 فوا ا فوا واحد عدد اخر اللي هو بي بلس بي او كاري، وانا كنعرف ان هذه راه هي ا بلس بي لو تو او كاري. اذا ا هو اكس و بي هو 5. اعتقد المثال هنا راه واضح. غندير مثال ثاني دي او، نقولوا مثلا 16 اكس او كاري موان 36x plus 9. نورمالمون هنا عندي 16x au carré، انا بغيت نكتب سو فورم دو a au carré، اذا هي 4x لو 2 au carré. انا لقيت a اللي هو 4x موان، لاحظوا معايا هاد 9 هو 3 au carré. مزيان، شنو بقى هنا؟ كتكون 2 فوا a قلنا 4x فوا b اللي هي 3. عين نتاكدوا عين من هذه 36 عندي 2 فوا 4 صافي 8 فوا 3 اللي هي كاين شي غلط هنايا. اذا 2 فوا 4 صافي 8 24. هنا غتكون 24، سمحوا لي هنا غتكون 24 اكس. اذا عندي 4 فوا هي ديك 24 اكس. الوغ بالنسبه ليا او ايكال ا اللي هو 4 اكس، بي هو 3 لو تو او كاري، وحيت عندي هنا موان غندير هنايا موان، دونك ا موان بي لو تو او كاري. اي كوم سا اون ا فاكتوريزي هاد ليكسبريسيون. غنديرو ان تروازيام اكزومبل دي او اف. مثلا قالوا لي 64 اكس او كاري موان 1 وقالوا لي فاكتوريزي. إلا لاحظتوا ليكزومبل دي و ليكزومبل او عندنا 3 تيرم، داكشي علاش مشينا خدمنا اما بليدونتيتي رماركابل الاولى او الثانيه. هنا عندي 2 تيرم، عندي لو تيرم 64 اكس او كاري وعندنا 1، وكنعرفوا ان لا تروازيام ايدونتيتي رماركابل فيها 2 تيرم. وديما كنذكر الا بغينا لا فاكتوريزاسيون كنمشيو في هذا لو سونس. الوغ اف ايكال نورمالمون خصني نحاول ما امكن نكتب هذه سو فورم دو ا او كاري موان بي او كاري. 64 اكس او كاري راه هي 8 اكس لو تو او كاري
و 1 هي 1 au carré. Alors ولا عندي a au carré moins b au carré اللي هي بطبيعة الحال a plus b facteur de a moins b donc 8x moins 1 facteur de 8x plus 1. آخر حاجة غنذكر بها هي أننا سواء نقول 8x moins 1 facteur de 8x plus 1 أو لا نقول 8x plus 1 facteur de a 8x moins 1 ضرب تبادلي دونك تبدا بلس ولا موان بحال بحال. اتمنى ان دي زيكزومبل يكونوا واضحين. حاولوا ما امكن انكم تخدموا دوط اكزومبل باش ممكن انكم تعلموا هاد لابليكاسيون ديال لي زيدونتيتي ماركابل خصوصا في هاد لو سونس ديال لا فاكتوريزاسيون. شكرا على المتابعه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.